مرحبا بكم في اهلا بكم في اهلا بكم اهلا بكم اهلا بكم اهلا بكم في البشير اهلا بكم في جمهورية البشير أهلا بكم في جمهورية اطمئنوا اهلا بكم اهلا بكم في اهلا بكم في اهلا بكم اهلا بكم في اهلا بكم بالبشير من قمة جبل كورك إلى رئيس الجمهورية أحمد البشير، أهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في أهلا بكم في يوم الجمعة في استعراض عمار الحكيم. أهلا بكم في البشير شو. البشير أهلا بكم في البشير. اهلا بكم اهلا بكم في البشير شو. تفضل تفضل، والله هاي حاله هاي. تفضل تفضل، شوف شوف. شكرا. هاي الحركه بعدين تعرفوها مال منو او يمكن عرفتوها هسه. اهلا بكم، تقدرون تشوفون برنامج كل جمعه الساعه 9 على قناه DW، تقدرون تتواصلون وياي على المواقع الموجوده وهنا. الاسبوع الاخر راح نعلن عن اسم الفائز، او بالاحرى راح نسوي القرعه هنا مال مسابقه البلاي ستيشن، فراح نسوي القرعه هنا وراح نجيب الاسماء بكل شفافيه. راح تصير اكثر مسابقه شفافيه بتاريخ العراق كله، وهنا راح ننطي البلاي للشخص الذي يستحقه. وصلتنا تقريبا 10,000 او 15,000 ابلكيشن متقدمين على البلاي ستيشن 5. ما شاء الله شباب، يعني ما شاء الله عليكم. معتازين البلاي يبدو. فراح نتفق ويا شركه سوني حتى يدزونا في تريلتين شنو، كونتينرين بلايات كذب. طبعا اسياد لا كذب حاليا. المهم بالنظام السابق، عبالكم راح احكي على اللقاء؟ لا انتم مو متاكدين انه اني ما راح احكي على اللقاء؟ بعد شنو هالحمله السخيفه على تويتر؟ تتحدى يحكي انت مو متاكد؟ انت مو عندك هاي الصوره دليل على انه اني ابن عدي؟ بعد هاي البهاته شنو؟ بهاته يا اخي. افوت على حملاتهم بتويتر ايش كثر يحطوا لهم احجارات بيها حتى تثقل نفسها تبقى باهته. اقضب تغريداتهم انطيها الماريانا تحطهن بجدريه وتحط عليها ملح وتبقى باهته. تقضب الجدريه تفعصها بالمنقنه تطلع حروفها تنود بهاته. شو تريدون تثبتون؟ ما افتهم. يلا روح يلا روح يلا يلا يلا. اها وقصوا هذا الفيديو روحوا نزلوه وقولوا بي ما حكي على اللقاء كيفكم هذه طلبات المستمعين. بس يجوز ما تدرون انتم، يعني احتمال اصدمكم فد شويه واخليكم تنسطرون وادب حملتكم اللي سويتوها بالشط وادوس عليها بالمنقنه وافعصها واطلع عيونها الباهته. لانه يا عزيزي مثل ما نوهت سابقا انا مليء بالمفاجآت. هذا شو هذا؟ المهم بالنظام السابق كنا اطفال يافعين براعم باهتين، بس ما نشبه البرعم يزن اكيد. نطلع ب3:30 نلعب حوح ويده وبلبل حاح، بس مو نعيم العبودي. تعرفون هاي لعبه مهمه جدا، فتسوي شيء بالتوثيه وتضربها على عين صاحبك تطير له شغله من جسمه وتكمل حياتك طبيعي. فهاي اللعبه مهمه جدا، فلازم لها اسماء متعدده. شلون السيد عنده بوري مال اسماء طاق بتويتر من 2018 ليس اخرها طالب الوحده بين الاديان. نلعب 7 سيفونات قبل لا حنان تطلع لنا بنظريه 7 ب7. نلعب شرطه حراميه قبل لا تصير هسه ناشطين وميليشيات، وهكذا لحد 6 العصر تبدي فتره برامج الاطفال. قبل برامج الاطفال يطلعوا لنا اعلان لحد الان انا ما مفتهمه ليش. اعلان للموت، اعلان الموت هين والبلاوي انا بعدني طفل باهت ما بالغ الحلم. ليش تقول لي اكو بلاوي ورا الموت؟ انا شو مسوي؟ أنا بعدني عبالي الأطفال يجون هدية ويا الزواج. ليش تطلع لي واحد يندفن؟ احنا منتظرين نشوف كابتن ماجد، ساندي بيل، شوت، جراندايزر، صاحب الظل الطويل مو سيد عمار طبعا، سندباد، سلام دانك.
سانشيرو سانشيرو يا أخي، سانشيرو البطل المغوار، سانشيرو أحبوه صغارا وكبار، سانشيرو أحب العلم الموت هي ليش؟ ليه جومارو يا أخي جومارو. المهم انطوت ذيك الصفحة وانطوت وياه هواية أشياء، بس ما انطوت صفحة إعلانات الموت. انا ديرس بالحيل كله بقى حلو وما لقينا ابوش، معناتها انا باكر نموت، جهالي ينشلع قلبهم علي. لا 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 تخاف عليهم ما يتعبون، هسه هاي المقابر النموذجيه، بس تنطي الاسم قبل يجيبوك على القبر، لا يمنى ولا يسرى القبر على القبر مالتك. وتندنيني مكاتب مالهم. اقول لك شلون مالتك؟ هسه في الثمانية بس انت ما باوعي زين. وديني هسه علي. اي طبعا. اريدني مكان زوين على وجهاني من يجون يرتاحون. جا الدنيا تريد والاخره تريد. انا افضحهم على وجهي، على كيف توياي. ابوك شلع قلبي. يمه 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 ابوك ميت. ابوك تعال خلينا نسوي اعلان كوميدي على ابوك الميت. بس لحظه شباب، لحظه، اتركوني اختلي بنفسي 3 قرون اريد احاول استوعب شغله. هذا اعلان على مقبره بطريقه كوميديه تزرع الابتسامه على شفاه العراقيين. ميزه هاي المقبره انه يجيبوك قبل على القبر. هذول من يفوتون يم 3 ميتين، هذول شلون ميتين؟ هاي ايش بيكم؟ هسه انا بالعراق متصالح ويا فكره اعلان عن مقبره مرتبه. يعني نقول حتى من تروح تزور متعب وينشرع قلبك، بس الاعلان كوميدي. يعني احنا صح لازم نواجه مصاعب الحياه بالابتسامه، بس مو بالمقبره اخوان. هذا علم الاعلان، هذا عشاق عذاب القبر. هذا مو شاهد قبل الحدث، هذا شاهد قبل الدفن. بعدين الموضوع يتطور ويصير سكتشات ويدخلون، بعدين يدخلون على الخط البلوجرز والفاشينيستات. شوفوا كيف فتحوا ابري، باعوا اثني، سرقوا اثني، سرقوا حسناتي. شو بالله شنو احكينا بالله هاي مواصفات المقبره هاي الكوميديه هاي. شنو المقبره هاي الكوميديه؟ انا دا اسال على مميزات مقبره. شنو مميزات رحمه الوالدي؟ مميزات الجراحية نموذجية، مقبرة كاملة مساحتها 3600. المقبرة تحتوي على جميع المواصفات اللي يتمناها الزائر، من جراجات ومن متنزهات كاملة للسائح. زائدا موجودة شوارع تبليط، شوارع مساحتها اكو 20 متر وعندنا 13 متر، كهرباء، حتى كاميرات مراقبة موجودة. كل شي بيها مسيجه وبيها حمامات ومبلطه وبيها حدايق ترد الروح. قل لي سينما ما عندكم؟ يعني بعد تعرف مقبره ضوجه شويه من واحد يجيها سائح، يعني سياح يروحون للمقابر معروفه، يعني يحب ينوع بالفعاليات. يعني يوم زيب لاين، يوم سكاي دايف، يوم ثاني يسوي جيت سكي، يفضل اذا اكو تزلق على الجليد. هم اذا قل لي كلبات تدري بالليل ضوجه، نريد نايت لايف حلوه. زين بالنسبه للاكل محار القى، يا ريت شويه تنوعون. يعني يوم ايطالي، يوم صيني، يوم زلايط اللي يسوي رجيم. لا ده يسوي لك اغراءات تروح وتموت. حمامات، شوارع مبلطه، خاف يعجبك تفحط جوا يم القبور حلوه هناك، وكبير 20 متر الشارع مو هيجي. وحدائق ترد الروح، خاف الميت عاجبه يرجع للحياه، يقعد شوي يشرب قهوه يم الحديقه، يقعد يشرب شاي يجي. لحظه، حدائق ترد الروح ليش بيسويها مقبره لا استاذ؟ فكره المقبره يروحون بها ناس روحهم راحت ما ترد بعد خلاص، واذا ترد لهم الروح فمشروعك فشل، لانه راح يرجعون للبيت. وهنا طبعا الحلو بهاي المقبره انه بيها كاميرات مراقبه. اخاف واحد روحه ترد من الحدائق ويريد يشرد، تعال كاميرات مراقبه عيوني. وين رايح انت؟ هو سيء، روح بمكانك، اركض بالحديقه، انا ارجع، يلا ارجع الموت، يلا ارجع. وبعيدا عن هذا الموضوع، مو هذا الموضوع اريد احكي به هنا، لان اكو احداث هوايه صارت بالعراق اريد اسولف عليها. واحد من اهم هذه الاحداث، شباب السلام عليكم. السلام عليكم. لا احنا ناس يعني اسياد بلد ومسؤولين عن وطن.
والله أنا كرئيس جمهورية ما عندي أسياد، أنا سيد هنا بجمهوريتي، أمر بالمعروف وأنهى عن المنكر حبيبي. ممنون. أنت بيا تاريخ هسه، ترى احنا ب 2021 أنت بعدش ب 2003، احنا هسه بالحاضر، أنت بالماضي. النظام السابق راح بح انتهى خلاص بعد ما يرجع، بس الولائيين مصدقين راح يرجع، مو مصدقين بالحرام ما يعرفون يرجع، بس يعني حتى يفيدوا بالانتخابات، حتى يظلوا يصيحون تعالوا انتخبونا، شفت البعث راح يرجع. عيني ركزي لي بشغلتين. الشغله الاولى، انا هسه دا اسوي شيء مسوي قبل 2003، كان هسه اني باهت ومعصور بالمنقنه وعيوني تنود بهاته، مو بس اني، حتى اللي يشوف البرنامج هم يتمنقن، واذا واحد فات من يم واحد يشوف البرنامج وما كتب بيه تقرير هم يتمنقنون الاثنيناتهم. هذا الشيء الخطير اللي ممكن يمنقلنا كنا وعشايرنا واقربائنا، هو لانه بس قاعد نحكي على اللقاء مالتك. فتخيلي شلون كان زمن خير. اما هسه فالحمد لله والشكر دا تشوفيني جاي انصب على ربع الله، بس مو لانه جو ايدهم، ولو كنت جو ايدهم كان هسه اتبططت وتمزرعت وطارت اطرافي السفليه، لذلك ما اقدر ارجع العراق. ويقول لك لا وين فرق قبل عن هسه حريه. اما الشغله الثانيه، فانا هنا مو نباش قبور، انا هنا راح اسولف عن النظام، لانه انا من فتره طويله ما اسولف عن اي واحد راح الدار حقه بهالبرنامج، وانا ضد التشليب بالماضي، انا مع التعلم من الاخطاء وتصحيح الحاضر والمستقبل. فاريد اعرف شنو اهم شغلتين طلعت بيهن بهذا اللقاء. لكن ست رغد، الا يستوي الامران معا؟ يعني رخاء في الحياه وعفاف وكفاف وحياه جميله وايضا حريه، الا يستوي الامران؟ هل علينا في العالم العربي ان نختار بين الاثنين؟ مو كل العالم العربي، لما تكون بلد ثري، لما تكون بلد ذات سياده، عليك ان تختار. سياده واحده من اهم الشغلات اللي يحشون بها دائما انه كان بلد ذات سياده. من الاخير شوفي عيني، النظام السابق استلم خارطه العراق تشبه رعد وميثاق، سلمها تشبه صلاح البحر باغنيه عميه بلام. اما عن التفاصيل فهاي راد لها ورقه وقلم. تعالي الى كاميرا المعرفه. اهلا بكم في كاميرا المعرفه. اولا، بعد الحرب العراقيه الايرانيه مباشره رجع العراق اتفاقيه الجزائر والاراضي اللي تعاركنا ويا ايران عليها وياها نص شطر العرب راحا. ثانيا، الحقول النفطيه العراقيه بالكويت راحا. ثالثا، مناطق مثل منطقة الحياد بين السعودية والعراق، جزء من بادية النجف وجزء من بادية سماوة راحا. رابعا، أراضي بطرف الأنبار مثل منطقة الرويشد وجزء من بادية الأنبار راحا، وما نجحنا بترسيم الحدود ويا الأردن لحد الآن. خامسا، حصة العراق المائية من تركيا راحت. سادسا، فتح النظام السابق لتركيا المجال 20 كيلومتر حتى تأسس قواعد عسكرية لمحاربة حزب العمال، يعني القصف اللي تشوفوه حاليا لحد الآن من تركيا بشمال العراق ضمن اتفاقية من النظام السابق. سابعا، جزيرة بوبيان 650 كيلومتر مربع من البصرة وأجزاء من مدينة القصر و11 حقل نفطي ونص المياه الدولية العراقية راحا. وبالتسعينات 33 دولة طبت بينا جول. التحالف الدولي اللي هسه ويانا بوقتها فات بالسيادة جول. حتى السنغال اخذت لها علابيتين وراحت. واخر شيء 2003 جو الامريكان طبونا للهول. هاي بالنسبة للسيادة. شنو الشغلة الثانية اللي طلعت بيها باللقاء بس ذكريني بالله؟ أسمع من الكثير من الناس نعم أنه وقتنا وقت عز، كان الناس عايشين بعز وتقدير عالي، ما حد يقدر يسيء لهم، لكن بشكل عام طبعا بلد مستقر، بلد ثري، بلد خيراته كثيرة، ناس مرتاحة في بلدها، على الأقل مأمنة على أولادها. صحيح، ما حد كان يقدر يسيء لهم، لأنه أكو ضباط أمثال وجيه عباس والمقدم حاكم الزامل اللي كانوا قايمين بالواجب الوطني أساساً. أصلاً مو ما حد يقدر يسيء للناس وبس، ما حد يقدر يساعدهم هم. يعني إذا أريد نحسب مثلا على سبيل المثال بس اللي صار بالتسعينات بعاصفة الصحراء وراها، تعالي لكاميرا المعرفة مرة أخرى. أهلا بك مرة أخرى في كاميرا المعرفة. شوفي يعني راح أسولف وياش بالعز اللي صار بعد عاصفة الصحراء. اولا، العراق قبل عاصفه الصحراء كان ينتج اكثر من 3 مليون برميل نفط، وراها صار الانتاج اقل من نصف مليون. ثانيا، 13 سنه عقوبات اقتصاديه وحصار بسبب قطع علاقاتنا ويا كل الدول. انتج هذا الحصار هجرت الكفاءات العلميه وارتفعت معدلات وفيات الاطفال. بحسب اليونيسيف اكثر من 4500 طفل كانوا يموت شهريا بسبب الامراض وسوء التغذيه، وبحسب الامم المتحده 500,000 طفل عراقي مات من 1991 الى 2003. ثالثا، تدمرت بهاي ال 12 سنه البنى التحتيه للعراق والجيش العراقي وابار النفط ومحطات تصفيه المياه والكهرباء، رجعت بنيتها التحتيه الى ما قبل 1920. كافي لو أكمل؟ بدك تشوفين الرغد رغد؟
ماكو مثله بشرفي. وحتى لا اعيد الحكي اللي كل الناس تعرفه، فانا هنا أنا عندي حكايه واحده بدي اقولها للشباب اللي دي يشوفوني هسه، اللي صار لهم اسبوع يتعاركون بالفيسبوك منو احسن قبل لو هسه، منو احسن قبل لو هسه. شوف صديقي، انت ما مجبر انه تختار واحد من هالاثنين، لا تحصر نفسك بين قبل وهسه، ترى لا قبل زين ولا هسه زين. بالنهايه انت تستحق ان تعيش بوضع احسن من قبل، واكيد احسن من هسه. هسه هذا الحدث الاول مال هذا الاسبوع. شنو الحدث الثاني بالله؟ أكد وزير الصحة دكتور حسن التميمي أن الإجراءات الأخيرة اتخذت جراء زيادة الإصابات بكورونا. كل المؤشرات الوبائية والخبير لحد اليوم تؤكد أننا في حالة تصاعد الإصابات وقد نكون دخلنا في حالة تفشي وباء. وقال التميمي أن الجهات الصحية قلقة من زيادة أعداد الإصابات في العراق والنجف خاصة، مؤكدا أن وزارة الصحة ذاهبة لإصدار إجراءات مشددة وتطبيق قانون الصحة العامة بحق المخالفين للتعليمات. فيما قررت اللجنة فرض غرامات مالية قدرها 25,000 دينار بحق كل من لا يرتدي الكمامة ولا يلتزم بالإجراءات الوقائية. وزارة الصحة فرضت غرامة قدرها 25,000 دينار على كل شخص لا يرتدي الكمامة. نأمل من جميع. الوزير اخذ 3 ثواني صفن بيها، الظاهر شريط حياته كله فات من قدامه، من بلش يسمع القحة مال هذا اللي بصفه. خرب بعد جديد على الوزاره وهذا بصفي جايب سنه جديده. خرب هذا القاع طلعوه ما اقدر اعيط قدام الكاميرا، طلعوه ما اقدر اعيط، رقع رايدي هذا الوزير ما يصير، صرت وزير بعد اجيب الدفره اذبه طبعا لا يعدي العالم يصير انتشار. هسه شلون افتر عليه بيستقيم على لوزتين، بس اخاف يأذيني. عزيزي الوزير، هذا اللي يمك عنده مشكله بالصدر، ومو بس هو بصراحه كنا عندنا مشاكل ويا الصدر. انه بتجيب له دواء للصدر تريده يستقر، انه بينزعج وينتشر في فسطاس الجسم. المهم يبدو انه صدرت قرارات جديده تتعلق بالسلاله الجديده وتصاعد الاصابات بالعراق. ثاني يوم ورا الوزير طلعت خليه الازمه بمؤتمر اخر للتاكيد على هاي القرارات، اللي من ضمنها اللي ما يلبس كمامه يتغرم 25,000 دينار. اللي يقولون عليها كمامه، انا ما دافت اسمها كمامه، يعني ليش كمامه؟ ايش كمامه؟ الجوال الصحي، وهذا جزء من مقررات لجنة الوقاية، اللجنة العليا للصحة والسلامة. أبوي بعد داوي ليش ما لابس كمامتك وين؟ ورقم صدق شباب كمامته وين؟ ما حد شايفه؟ ايش بيك يا معوض غير بجيبك الكمامة؟ اقول لك شلون البسها على خشمي على حلقي على عيني وشنو؟ تعال مؤيد اللامي، تعال انا استخدم هاي العوده للاشاره، ما بيشي ترى. تعال عود انت من الدنج ما راح نشوفك ما لابس كمامه. اقدم لكم مؤيد اللامي نقيب الصحفيين العراقيين من ضمن خليه الازمه لتوعيه الناس اعلاميا باهميه لبس الكمامه من خلال عدم لبس الكمامه. راح تقول لي شو حكيك ما معقول، راح اقول لك لا عاد هو من 2008 ليه هسه نقيب الصحفيين ما حد يدري ليش هو هذا معقول. غير اكو دوله عميقه يوعيها الصحفي ان بقيته. 9 دقائق واقف 9 دقائق واقف بالمؤتمر بدون كمامه، والمؤتمر صحفي دي يفرضون به غرامه على الناس اللي ما راح تلبس كمامه، وبعدين طلعت كمامه بجيبه وناسيه ما يدري. انا عبالي جايبه بالمؤتمر وهو وسعد معا امثله مال المخالفين. شوفوا ذولا ما لابسين كمامات، راح ناخذ منهم فلوس قدامكم، جيب 25. طلعوا هم خليه الازمه عيني، انتوا احد داسكم علينا، انتوا صح اسمكم خليه الازمه بشغلكم تحلون الازمه مو تسببون ازمه. استاذ تلاحظون تاثيركم السلبي على الناس اكثر من كورونا. انتوا اصلا تنشرون كورونا بينكم، حتى التجمعات ما جاي تحاسبوها. تريدون اراويكم تجمع صار هالاسبوع، تريدون اراويكم تجمعات لجماهير عريضه وتيارات عريضه وربما طويله احيانا. دهك لنرفع الأعلام عاليا ولنرى الأعلام. ارفع الأعلام. أين الأعلام؟ لنرفعها عاليا ولنهتف لبيك يا عراق. أين الأعلام؟ إخواني بس القطع ارجع لي ولا القطع. فلنرفع الأعلام عاليا. ارجع لي ولا القطع. ارفع الأعلام أينما عنان السماء لنرفع الأعلام. أرد أشوف هذه الأعلام من هذه الجهة اليمنى. لنرفع الأعلام عاليا. نحن الآن بانتظار
سماحة السيد بس القطع وهذه الجموع المليونية الكبيرة القطع مع رفع الأعلام عاليا، مع رفع الأعلام فالأعلام. اقرعوا الأجراس، دقوا الطبول، ارفعوا الرايات عاليا، اخرجوا لنا خيرة رجالكم، اظهروا لنا شجعانكم. من أنتم؟ اخرجوا لنا نظراءنا فننصب عليهم. يا إلهي إنني لا أرتدي ريش النعام. لماذا؟ أين أرجوزتي؟ أريد أن أرتجز. تعالوا هفولي أشعر بالطغيان شوي. أطلقوا الريح بس مو هفوا خلاص بردت هذا وروح، خلاص بردت. هذول الطغاة شلون يشعرون بالطغيان بالشتاء وما حد يهفي لهم؟ وين يرفعون عاليا بعد؟ يطيرون استاذ. ذليت الناس بالاعلام، فضنا لو ترفعين لو تنزلين، خلينا نفتهم شكو. زواج الجايدة تنور لهن. منو هذا اللي راح يطلع ورا كل الهوسه هاي؟ سعدون الساعدي. اخرجوا لنا نظراءنا، هفوا له. عمار، أين أنت يا عمار؟ ابرز لي أنازلك. لبيك يا حكيم، نستقبل سماحة السيد عمار الحكيم بهذا الهتاف. لبيك يا حكيم، لبيك يا الموت وياك، قلبي مجروح لا ما ينساك، يتهالي وهذا الحد لبيك يا بشير، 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 لبيك يا بشير. اعطيكم فلوس، انا حتى تكتفوني بلاش جايبكم. ايه تلوقولي بعد، تلوقولي ارفع يدك عالي، تلوقولي مو هفولي، تلوقولي. لا هذا طمني هسه. هاي امي على من هاي تلوقولي. ارفع يدك عاليا، ارفع، اهتف بيدك، ارفع. عافية. قيامة الله فلوس صارف عليكم على مود بهاي اللحظة، على مود تجون وكلكم دجاج سلق اصفر وشفشير تمن احمر وقراص لبن حتى تهتفون لبيك يا بشير، وما تهتفون. 50,000 والكروا علي حتى تهتفون لبيك يا بشير وما تهتفون. حبي انت اللي قاعد تلعب موبايلك، نزل موبايل، نزل. هذا تلقاه يسأل صاحبه انت وين؟ والله انا يم الطويل، ولازم الطويل. ها العلم الطويل حبيبي، ويوم التحالف الطويل. تفضل سيد، حمستنا لخطاب مهم، خطاب حضرتك المهم. قول لي ايش عندك ما عندك، والله مشتاقين. شهدنا في تشرين من العام قبل الماضي تظاهرات واحتجاجات شبابية حاشدة، ورفعت مطالب حقه كنا ننادي بها ونحذر من تداعيات إهمالها منذ 10 أعوام، ولكن لم نجد آذانا صاغية. ولكن لم نجد آذانا صاغية. إن المواطن يجب أن يكون سعيدا. فدوة للمنادي مطالب تشرين، فدوة للمتظاهر. ما تعرف شلون صارت مطالب تشرين مطالبة. ما تعرف، وقعد الصبح صار في مطالب تشرين مطالبة. شباب أقدم لكم سيد عمار التشريني، تعرفنا عليه بالمطعم التركي بالطابق التاسع. هواياته صيد الدخانيات، بس ما صاد ولا واحدة لأنه كان يتلقى الدخانيات هيج.
مشهور بين اقران المتظاهرين بعمار سلاين لتوفير ماده النورمال سلاين اللي ما حد شافها يقدمها، وكانت له اسهامات عديده في توفير الدعم رغم عدم رؤيته يوفر الدعم حتى في لعبه ببجي. سيد عمار انت كمتظاهر بالله قول لي تشريني جوكري هاي الاشياء كلها، شنو مطالبك التشرينيه اللي كنت تنادي بيها؟ فالعودة العاجلة إلى الاتفاق النووي ورفع العقوبات الفوري عن الشعب الإيراني المظلوم ستكون منطلقات ضرورية لإعادة أمن المنطقة واستقرارها. بعض الدي عيط، خليه يخلص كلمته الرجال وبعدين عيط. اصبر خليه يخلص. تعلموا التنظيم شويه يا اخي. نعم العودة للاتفاق النووي ويا ايران كان اهم مطلب من مطالب تشرين. حتى المتظاهرين لما نزلوا تحت شعار نازل اخذ حقي عبالكم لا حبيبي لا كانت نازل اخذ ذري. الطلاب كانوا رافعين شعار واضح امام الجميع، ماكو نووي وماكو دوام. واهم شعار كان المفاعل قائد. حتى شباب الناصريه كانوا كاتبين تدري الخائفون لا يخصبون اليورانيوم. وحتى غنوا ترامب ما مستقر ما حد عرف تاليته، كل ما يوقع العقد يقلب عليه تاليت، والعنده 100 راي لا ما يظل هواي، فليح ما مستقر ما حد اسف اخوان اخذني واس شوي تذكرت ذيك الايام. اي نعم الاتفاق النووي كان اهم مطلب، حتى بالكوت ختموها وقالوا اخر شعار قالوا نريد الاتفاق. اطلع حد سيد عمار ليش ما تبطل هاي السوالف؟ بشرفك الاتفاق النووي مطلب تشريني اللي ما لها اذان صاغيه. جامع الناس والدنيا منها كورونا حتى تقولون اتفاق نووي، نروح حل الازمه مال الغرامات راح تطلع عليك. خليه الازمه جاي تشوفون تجمع شيء طابه بشيء وخطيه الناس المساكين على مود حب سيد عمار رفضوا الخوف من كورونا وتجمعوا رغم الصعاب. ابدعت لا تغرموهم لانه اللي جابهم هو الحب، حب سيد عمار الذي يدب في قلوبهم. هاك شوف بقى شوف الحب شلون جاي يشتغل عماله كان واحد طاني 50 بيرجع البيت نضرب عمال حكيم. شوف هاي الدعايه عمي شو طاق انت؟ عم الدخبو 50,000 50 طاق لك عصه وعلي بالشغل ما شايفه 50. عم الدخبو وعلي دفع عمال حكيم وعلي كل شو ما تحصل غير ال 50,000 وعلي النقطه كل ما تحصل باعه نعطيك على بقى. واضحين الجماعه الشباب واضحين. ها شو حب سيد عمار يسري في قلوبهم لدرجه عندهم وياه ميانه بنص التجمهر ناصبين عليه، وهاي من قوه الميانه والعلاقه العريضه الطويله بين القائد والرعيه. هالقد ما علاقه قويه صايره بيناتهم ميانه زفره. تحس الجمهور ما سيد عمار ما يقولوا له شلونك سيد، يقول ها لك لك وهذا الفرق بين سيد مقتدى وسيد عمار. سيد مقتدى 24 ساعه يرزل بجماعته ويباع عليهم هيك. سيد عمار 24 ساعه جماعته يرزلون بيه. وطبعا سيد مقتدى هسه حاير بالبطه لانه يريد يخليه سايقها رئيس وزراء. تعالوا ورا الفاصل نسولف بالبطه، ولكن قبل ما نبلش بالبطه عندي فقره حلوه مال فهقان. تعالوا ننغث سويا شويه. مخطوبة يا فلانة وباكر يزفونك بعد ما حين ولا بنظرة عيونك. اخوان انا قررت هالفقرة كل ما ابلشها اغني لكم شوية. شنو ارى بايد راح مني وانا رئيس بكيفي. اي حبيبي اهلا بكم في فقرة الفهقان. ماريانا ذا هاندل اون ذيس سايد. شو؟ لا ماكو شيء خلاص انا راح اديره. I will turn it myself. هلا بك فقرة الفهقان. كنا ندري كل فترة او مو كنا ندري يعني مرات اكو قسم راح ينصدمون، بس يلا اذا انت تدري ادري واذا ما تدري انصدم حبيبي. الناس كل فترة عندهم اكو فد ناس عندهم ارتباط بالحكومة او الاحزاب، فذول شو يسوون حبيبي؟ يجمعون فايلات مال مواطنين يريدون تعيينات بس بدون ما يعينوهم. موضوع طبيعي هاي اللي تلقوه بالزبل ما ادري ايش. الشيء السيء بالموضوع هو مو من ينشمر فايلك بالزباله وانت موعدك بتعيين ويمكن حد دافع فلوس عبالك هاي، لا هذا هو خلاص الموضوع اللي هنا انتهى. لا حبيبي، الشيء الأسوأ من هذا هو ان يتم استغلال فايلك
اللي بمستمسكاتك حتى يتاجرون باسمك بالعمله ويشترون عمله صعبه من البنك المركزي. وهاي الاوراق 2,900 مليون طلع عليه ما ليش. اللي تثبت ماذا سيكون ردة فعلك إذ كنت تريد أن تتحاسب ضريبيا فتتفاجأ بأنك من أصحاب المليارات التي تطالبك بها دولتك بسبب مزادات بيع العملة التي تدار باسمك وأنت لا تعلم؟ اللي تشوفونه هم مجموعة من الناس متظاهرين قدام مصرف التنمية الدولي العائد للأستاذ زياد طارق. الأستاذ زياد طارق الذي يقال والله أعلم أنه له علاقة بموضوع أكشاك العمل اللي وزارة العمل اللي صارت قبل فترة. له علاقة ما له علاقة أنا ما أعرف. أنا اللي سمعت الطراطيش على أنه زياد طارق له علاقة بموضوع الأكشاك مع وزارة العمل، ولكن هذا المصرف متظاهرين أمام مواطنين لأنه قدموا فايلاتهم قبل سنوات للتعيين، وقبل أيام اكتشفوا عليهم ضرائب بالمليارات لأنهم مستعملين أسمائهم مزاد بيع العملة. أكو ناس هذا اللي صار وياه خلال فترة 4 أو 5 سنوات يستخدمون أسمائهم لشراء العملة من البنك المركزي بدون علمهم، وماخذين مستمسكاتهم وياخذون العملة ويشترون العملة الصعبة باسمائهم. فراحوا هذا اللي عنده سيارة وعنده بيت يريد يحوله، اتفاجئ لقى مليارات مطلوب للضريبة. يابا انا ما عندي، ما املك سياره. يعني حلال حرام، يعني اكو بينا حتى ماخذين 300,000 دينار، اللي ياخذ 300,000 دينار يعني تطلع عليه مليار، حتى الله ما يقبل. يقول لك اجى اوقع زين الجيل، اذا اجى واحد موقع ونعطيه 300 او 500,000 تطلع عليه ضريبه مليارين و3 مليارات. هذا المسكين 10 مليارات طالع عليه، 10 مليارات طالع عليه ومنع سفر والدنيا مشتعله مقلوبه. هنا صارت الفائده ذهابا وايابا. الفائده بسعر صرف الدولار اصلا فرق التصريف، هذا طقوا عليه مدري كم مليار ارباح، وايضا بالتهرب من الضريبه ايضا طقوا عليه مدري كم مليار ارباح. يعني الشغل بشرفي، يعني ارفع لكم القبعه انت وكل غلام وياك بشرفي. يعني الغلمان دا يشتغلون شغل 10 مليار ممكن تطلع عليك ضريبه وانت كل ملكيتك سياره سايبه. هذا يقول لك ماخذ 300,000، وهذا الشيء صار ويا اكثر من 1500 واحد. 1500 انسان عراقي حاليا مطلوب مدري كم مليار لانه على شغله ما له علاقه به، دور تعيين عام 300,000. وهنا عزيزي المشاهد انت اكيد انزعجت وضجت وصفنت، لانه معقول الفساد يوصل لهاي المرحله؟ اي حبي معقوله عادي، شنو المشكله؟ ووصل لمرحله اتعس، قسم من الناس اللي طلع عليهم ضريبه مليارات وما دفعوا. هذا اللي صار وياهم عيوني. احد المصارف 14 مليار وحكم 3 سنوات من هذا. شوف هاي مقتبس حكم 3 سنوات انحكمت و14 مليار، وانا بس عندي تاكسي، كل شيء ما عندي، وعندي ادله وساوموني طوني 5 دفاتر. هاي اخذت تسمع العالم 5 دفاتر، وهسه اروح اشتكي عليهم يقولوا لي والله ما عندك. يابا هذول منطيني فلوس، هم اللي جابوني المصرف، هم اللي ورطوني، انا بالسجن وساموني يقول دير بالك تحكي، هددوني بالسجن وعندي ادله. احفظ وياي الاسماء الاتيه، اسماء تفيدك بالحياه. يعني تعرف مرات انت تحفظ اسم تستخدم هذا الاسم في حياتك. في احد المرات مثلا اجاك طفل تريد تسميه فيد مثلا، فتسميه فيد، ومثلا تصدف يطلع وائلي، او مثلا يجيك طفل تسميه تمكين. شنو المشكله؟ تمكين خوش اسم حلو ترى. مثلا تمكين والتحسناوي، فشي يصير طفلك اسمه تمكين الحسناوي، فاسم حلو تمكين الحسناوي. احتمال هاي الاسماء، لانه هي هاي الاسماء سبحان الله اصحابها من يصير عندك هذا الاسم الله يفتحها بوجهك. ذكروا وياي الاسماء زين. واذا كان اسمه غلام مثلا وتسمي ابنك علي لا انت هنا ملك الدولار صرت حبيبي، ملك الدولار وملك كل شيء، ملك كل شيء. عيوني ارانب تلعب بيهن. وهاي كانت واحده من مشاكل مزاد العمله بالعراق اللي لا مره ولا اثنين سولفنا عنها. تخيل انت مواطن مقدم على التعيين على 500,000 يطلع لك عليك ضريبه 10 مليار دولار. اجمع الارقام عيوني واطمئنوا، اطمئنوا. بوساتي، تحياتي. الواحد يحير والله ويا من يضحك. سيد مقتدى أعزه الله، لو سيد عمار حفظه الله، لو خلية الأزمة، لو مؤيد اللامي، ما أدري يعوف ذول الأربعة ويضحك على الأربعة كلتها برشلونة.
باريس سان جيرمان والله ما اخوان انا جدا اسف والله، دا احكي دائما على برشلونه لانه الظاهر برشلونه يخسرون هواي. عداوه جديده. يلا اهلا بكم مره اخرى. خلال الاسابيع اللي فاتت علقت بين مقتدى والمالكي، وهاي مو اول علقه ولا اخر علقه طبعا. مقتدى يريد رئيس الوزراء سائق ببطه، والمالكي يريد يرجع رئيس الوزراء حتى يحطه السائق البطه بالسجن. وهنا اشتعل فتيل الصراع بين الاثنين. شلون اثنين هسه يعني؟ وبدت الامور تتأزم، وهنا استغل مقدمو البرامج هذا الموضوع الحساس وقلبوه اكشن. البطة تشعل الحرب الباردة بين الصدر والمالكي، وهذا اللي صاير هالايام بين الصدريين وجماعة المالكي. يعني انتم من بديتوا تلوحون بالبطة الناس قامت تخاف. القصف المتبادل بدا. يا دولتنا الله بالخير، صاموت لاموت ما هذا السبات. ورماد العداوة القديم جاي ينبعث من جديد، واضح انه الاسباب انتخابية خالصة. بطتكم بطة بطن بطتنا، تقدر بطتنا بطن بطتكم، لأن بطتكم بطن بطتنا. وعلى الرئاسة اختلفوا الباطات. سؤال على الماشي، عند منو البات؟ شو حفظتيهن؟ هاي لعبة صار لنا سنين نريد نحفظها ما نقدر. بعدين شيء صاموت لاموت وهذا السكوت ما ترهم. ما سؤدد ما اعرف ما سؤدد ما اعرف من عند منو البات. وحتى لو ندري انا ضيعت هسه بطتنا ما ضيعتيه والله ويانا. انا قلت الامور بدات تتازم، بس صاموت ولاموت ذولا شو يصيرون من ياجوج وماجوج؟ سؤدد هسه انت قاعد تحكين اخبار لو عقدتينا بسحر طلاسم دني. بطتنا بطتكم، صاموت لاموت بطتكم، اذا بطن بطتنا، تقدر بطتكم. شلون شو حفظتيهن ما اقدر. بطتنا بطن بطتكم، تقدر بطتكم تبط بطن بطتنا مثل ما بطت ما ترهم. فيديوهاتك سؤدد فيديوهاتك اذا نحط بها مكناسه مال الساحر تصيرين شخصيه بهاري بوتر. باي شبيك لبيك، الراتب بين ايديك. سودة خرعتينا شنو هاي سودة؟ شنو هاي؟ عدنان انت لاخذ دقيقة عدنان بس عيد ليش قلت انت والله؟ البطة تشعل الحرب الباردة بين الصدر والمالكي. عدنان يا حرب باردة عدنان، الموضوع ببطات. يعني ابرد عركة تصير مناطق تختفي بيه، جوامع تطلع من الخدمة عدنان، اشخاص يطلعون الصبح للشغل ما يرجعون بعد عدنان. ويصاحب هذه الاحداث ارتفاع في بيع الصارات الاميري واختفائها من السوق. ابو درع بالبرود هالقد مو بارد تقدر تلمس البهاته بيه. تحس بفرقه كاريوكي حتى اغنيته المفضله نفسه فقر الشوارع والمرور. هالقد مو بارد اذا تحطوه بمنقنه يطلع لك مكعبات ثلج تنود بهاته. دقيقه اخوان دقيقه، اكو حرب على البطه دقيقه. شنو السالفه؟ وين مقتدى وسائرون؟ تعالوا باب، ترى موضوع البطه تاريخه اسود مو بصالحكم، وانتم على ابواب انتخابات. اطلعوا لزقوا السالفه بسرعه، طقنا بتفاصيل البطه بسرعه. شنو هاي البطه شنو؟ فاعتقد ان البطه ممكن ان تكون هي جزء من تاريخ التيار الصدري، لكن علينا ان نفرق بين البطه والبطه الاخرى. كانت هناك بطه لمقاومة المحتل، أما هناك بطة أخرى دخلت مع البطة الأصلية إن صح التعبير. هذه البطة التي قتلت على الهوية الوطنية، قتلت باسم طائفي نحن بريئين منها. بس ملاحظة للي ما متابعين الشأن العراقي بشكل عميق وما عاشوا ب 2006 و2007 وما يعرفوا شنو هي بطة. ترى من يحكون على البطة ما يقصدون هاي الواك واك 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 هاي تبيض، لا عيني، هاي اكو سيارة، هذه السيارة يطلق عليها بطة. احنا بالعراق نغير الاسماء مال السيارات، يعني عندنا سيارة ليلى علوي مثلا، عندنا سيارة اوباما، عندنا حسب يعني شوف شنو المزاج. انت تشوف السيارة، هو المواطن العراقي ما اعرف من هو هذا اللي يستورد السيارة، اول واحد يمكن هو هذا باع السيارة يقدر هاي تشبه منه فيعطيها هاي التسمية. فهم شافوا هاي السيارة قالوا هاي بطة، وصارت بطة ومشت بطة. فهاي بطة سيارة اخوان، بطة سيارة مو اوكي متفقين؟ حلو. نرجع للموضوع.
تطور زين حلو. يقول لك قبل كان القتل على الهويه، هسه راح يصير على السنويه. اخوان الوارد امريكي منه على سريع الاصلاح، وارد صيني يلزمك قيس تعال وقع اتفاقيه صينيه خاوه يلا. زي انا كمواطن شلون راح افرق بين بطه مقاومه المحتل وبطه الصك؟ يعني كيف اميز رقم؟ احباب نسوي خطه شباب، من تجي البطه نشغل لهم لا والفجر بالضحى منعوف كلا ابى. اذا بلشوا يسوون هيجي لا والفجر، يعني هذول جماعه الاصلاح ارقص وياهم لا يشقوك بالنص او كل شيء زين صفر. اما اذا ما رقصوا يعني انت ما راح تلحق ترقص حبي، راح تصير نفط. اي والله اخوي احتمال تصير وقود للبطه. او بدل هاي الخطه شباب سائرون، خلوا هورن مال البطه مالتكم تيرن تن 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 تيرن تن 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 تيرن تن تن. اقول سلام غادي حبيبي حبيبي تيرن تن تن تن. ومن ترجع لي ورا راوح راوح راوح، هم حلوه يعني حتى واحد يقدر يفتهم. او سووا ارقام البطات قسمين، يعني عين ميم يعني عراق مقاومه، وعين صاد عراق سكاك. حتعرف حيوان سكاك هاي مال مقاومه حتى نقدر نفرق. هسه عرفت ايش لازم اكتب البطه؟ ايش لازم؟ ترى هذا تاريخ مصخم يا جماعه، هذا مو شيء حلو. البطه واجهت ارهاب، واجهت ارهاب. انا يعني واحد من الناس شوف واحد من الناس انه كل يعني حتى سنه كانوا يطبون المنطقه ويشوفون صوره السيد ارتاحوا نفسيا، يعتبرون المنطقه مؤمنه. والله عيد الفيديو عيده. البطه واجهت ارهاب، واجهت ارهاب. انا يعني واحد من الناس شوف واحد من الناس انه كل يعني حتى سنه كانوا يطبون المنطقه ويشوفون صوره السيد ارتاحوا نفسيا، يعتبرون المنطقه مؤمنه. اي والله قال اي والله اسف اخوان صارت بيا سوسه سوله ما ضحك. ذبن شنو هاي؟ شيلها. اكو واحد دلف يسرح ياخذ على روحه. وين هذا؟ اريد اصفق له بمقلوب على الدروب. يلا اصفق لك بالمقلوب. حتى فعلا كانت صورة السيد من الطب المنطقة عامل اطمئنان، خاصة هاي اللي مسوي بها رقم 2. كلش حلوة هاي. خو عندك ذيك اللوخ هاي اللي مسوي بها هيجي عظيمة. من اشوف احنا سائق البطة او الوزة ممكن نطمئن اذا كان هيك. من هالرعبة وإيدك ضلت تسطر إيدك فيهم تسلك إيدك ما دلت تسطر ما نزلت إيدك ما دلت تسطر ما نزلت إيدك تسلم إيدك تسلم إيدك. لا خلاص ما بيها حيل تعبت. بس حلو الفيديو حبيت. بس والله يا جماعة أنا أهجس رئاسة الوزراء هاي المرة راح تصير لي سائرون. يعني حظوظهم عالية، شعبية السيد صاعد هالأيام، بس اللي صار ورا هاي التصريحات بلش يصير احتكاك بين الطرفين مثل ما تلاحظون. يعني رئاسة الوزراء كلمة تثير السلاكة لدى نور المالكي. يعني هنا رأسا رئاسة الوزراء هنا انبرى نور المالكي، فصار شيء أشبه بمعركة كلامية اللي هي شنو هي؟ معركة راب. وأني كأمينيم قديم أقدم لكم معركة اليوم. شكرا جزيلا مشاهدينا. شكرا. مثل ما تعرفون انه انا لازم ادير هذه المعركة باعتباري رابر قديم وشغلتي اسوي راب. يمان
انا مرحبا هنا. اذا طلعت صورتي القديمه لابس شفقه اطبنك التجميد صاموط لاموط اقلبك بارد. يلا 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 مشاهدينا على يمين الشاشه كما تشاهدون، شكرا جزيلا. على يمين الشاشه كما تشاهدون وفي اسفل الشاشه وفي مكانه المعهود نشاهد الرابر اللاعب بالمحافظات، حافظ الميزانيات، ابو المؤامرات، المنبش بخشمه من الصباحيات، نوري المالكي. وعلى اليسار نشاهد الرابر متعدد الاسماء، عاشق اديان السماء، الراكب لرئاسه الوزراء، السيد مقتدى اعزه الله. معركه حاميه الوطيس لها تاريخ قديم، ستكون ليله ممتعه اعزائي المشاهدات اعزائي المشاهدين. يلا نوري، يلا حبيبي. سائرون فاتوا بالبطه، بطنشوا عليك وطلعوا قبل. ليتس جو. راويهم من ونور المالكي. فاير ابويا. انت تعلم ماذا يعني سائق البطه؟ هي اشاره الى حقبه سابقه. نعم. ما راح اسمح لبطه وغير بطه قطعا، كما لم اسمح لهم حين ذاك لم اسمح لهم مستقبلا ان تكون هذه البطه ترعب الناس. بي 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 يما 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 حاد سنون الشرس. وي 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 يقول لك لا سائق بطه ولا غير سائق البطه، يعني لا النتره لا جكساره واللي عنده طياره خاصه كل ذني نو بيبي نو بيبي نو. سواء فاير ان ذا هول هاي ابويا. يقول لك ما اسمح الواحد يرعب الناس، بس انا ارعبهم. ما حد رعب بزمن ابو راس لدرجه هسه اي واحد خارج العراق تقول المالكي راح يرجع راسا نشعر بالاطمئنان على قراره بالطفره اللي بس قويه الضربه قويه. شال من السيد 35 نقطه. قال سائرون والسيد ابو راس واقف لكم ويتخوصف. ابرزوا له شجعانكم. يلا ابوي جاوبوه جاوب. رد مقرب من زعيم التيار الصدري مقتدى الصدر صالح العراقي على حديث رئيس الوزراء الأسبق نور المالكي عن مركبة البطة. وقال صالح في تغريدة على تويتر إن ما اسمها بالبطة هي الحل الوحيد للفاسدين ولمن باعوا ثلث العراق لعناصر داعش بحسب تعبيره. شالوه بشلاق على منطقة التفكير اللي توجعه سوى له هيك. هسه هو بيش يفكر ما اعرف. لا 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 طيروا له 45 نقطة. لا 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 ولاحظ منو اللي رد على نوري؟ مقرب من الصدر، يعني قاعد بصفه ودخل عليه ووجده مطرق. قال له شو يسوي المالكي؟ جاوب السيد قال له روح تغلب وياه بطيح عن الحضن. حبيبي اجى المقرب على المالكي انا بالبطه لعدت السقط 3 محافظات. ديال درو. هو صح الشغلتين واحده انقسم من اللخ بس المهم ارد عليه. بس بالنهايه تحسب لابو راس انه تجشم عناء المواجهه وقال ما اسمح للبطه ترجع. ايضا تدري انت عصر البطه هو كان في عصر السيد المالكي المرحله الاولى، يعني ازدهر قصدي في تلك المرحله البطه وجرى ما جرى في العراق. لا هيجي ابو راس انسحل. انا اسف ابو راس انسحل وطارت من عنده 7 نقاط. انا اسف اخوان انا اسف. مسوي روحه واقف بوجه البطه وهي بزمنه كانت تصول وتجول. ورجال مشعان يعني مشعان انت مو حزام المالكي شو خرطت وطلعت اشياء واختلفت عليه. وطبعا هنا كل عقلكم انتم تتفرجون هسه عبالكم انه مشعان اختلف على المالكي وهاي هي مو دهاك حبيبي. ومن نفس اللقاء وبدون ديلاب هواء ولا رجوع بالزمن. اكيد لما نخير بين سائق البطه او ابو البطه والمالكي راح نختار المالكي. البطه والمالكي نقول المالكي ونهوس المالكي نروح للبيت ونقول تعال معود ندعمك نسويك رئيس وزراء. اضحك يلا مسمونا اضحك. مشعاني يا اخي مشعاني انا اعرفه مشعاني. هاك حبيبي مشعان السبع هاي نقاط مال نوري خذها وروح يلا 7 نقاط يلا روح. انا مراهن رهان للابد على مشعان مفتوح. بس زين رجعت حظوظ المالكي ارتفعت ومشعان وجه ضربه لسائرون وقال اذا يصير الموضوع لو بطه لو مالكي نختار المالكي. بس بعد نريد دعم للمالكي لانه اجته بصراحه اجته وحده قلع من سائرون ووراها استلاميه. شنو؟ انا رايي مسؤول يرجع يقود العراق قياده حقيقيه. انا رايي نعم المالكي اذا كمش العراق ورجع العراق كله بخير.
الله ومحمد وعلينا الرجال ماكو غيره. انا اريد بس الرجال سيد المالكي، لان ماكو رجال بس هو رجال. اوه صار بيها بالمواطنين، صارت بالمواطنين اخوان. مواطنين يتدخلون على الخط ويصفون المالكي بالرجال الماكو غيره. احترموا نفسكم يا حبيبي. مطيناكم عين، شنو احنا قاعدين هنا؟ أنا ذولا غوشت وجوههم لأنه أنا أخاف عليهم، بس شنو قصدكم يعني بس المالكي رجال؟ الخال مو رجال؟ أبو إيمان الباهلي مو رجال؟ عالية نصيف شو ماكو هالأيام ما قاعد تطلع لقاء. والله العظيم ست عالية أنت كل ما تطلعين بلقاء تحكين بي على الفساد، أنا أقعد يعني هيك أقول معقول ست عالية نصيف هيك يعني ما شاء الله عليه، ايش قد تعب على مود الفساد، ايش قد تعب على مود النزاهه، والله العظيم يا ست عاليه، بس بعدين ايش تسكتين عن القضيه، ايش عجب؟ خاصه في مواضيع مثلا الغلمان ومواضيع الاخرى الدواجن الديوانيه، شو بعدين ما مش عجب ست عاليه، خو ماكو شيء لا سامح الله، خو ما يهددوك. شنو بس المالكي الرجال؟ قصدكم سائرون زعاطيط؟ لا طارت 9 نقاط من السيد، خلاص انا اسف، انا حكم، انتم اختاريتوني حكم بالتصويت ديمقراطي. معقوله سائرون راح يسكتون؟ معقوله يسكتون على هاي التجاوزات والهرطقات اللي قاعد؟ منو منكم راح يرد هاي الضربه على المالكي وقنواته وجماعته؟ العزيز لا طلعت جماعه المسرى العزيز، منو منكم راح يرد؟ نور المالكي اليوم تصريحاته متخبطه، يطمح الى عقد او كسب جهات واطراف. فالمالكي اخر شخص يصلح لقياده هذه المرحله، وتعرض الى المشهد ليس كرجل دوله مسؤول، وانما رجل سلطه، رجل متطرف، رجل قصير نظره، رجل اساء استخدام السلطه، وكل ما بين ايدينا من سلاح منفلت متطفل على الدوله بدأ في زمن المالكي وباحتضان المالكي. هلا تم تحطيم الدفاعات الاماميه الشخصيه للمالكي، طارت 11 نقطه من قصته، انتهت. المالكي دا يتقدم، دا يرجعون سائرون وغير سائرون يرجعوا يضيفون. متخبط قصير النظر متطرف كل الميليشيات بحضنه. حلو والله كلام منطقي ومعقول، زين والسيد معقوله ما احتضن ميليشيات وسلاح منفلت وكان يحتضن مشاريع تامل وتفريغ طاقه ايجابيه مثلا؟ سيد مقتدى سووا مشكله وكارثه من فتح، العصائب طلعت من بطن ورحم الجماعه اللي يسموهم صدريين، النجباء كذلك، كتائب حزب الله، قوق الله، شي اسم الله، كلهم طلعوا من هالرحم هذا. لا شباب لحظه، هنا ما حد انتصر، هنا بهاي النقطه تعادلوا بصراحه. مقتدى طلعت من عباءة الميليشيات والبطه، والمالكي احتضنهم، وهسه مسوي روحه يحارب البطه على اساس يعني مقتدى اخو يوري بالانسانيه، اثنيناتهم يعني نفس ابو راس ونفس الفسطاس، وهاي البوتقه من ذيك الفسيفساء ان صح التعبير. نرجع على كمالتنا، اخر الضربات كانت للمالكي، ومن انا السيد سائرون ما يحترمون كلامه، والسرايا قام ما يطلعون من يصيحهم ويقول لهم يلا طلعوا، والناس هم كلش وياه مو كلش صايرين هالايام، وقالوا عليه بعد كبر وقام ما يخوف ولا يجمد ولا يموع. حتى من طلعنا هنا المقال اللي يقول مقتدى كان يشكر صدام حسين، جماعه الموقع مال براثه ما حذفوه، يعني قام لا يهش ولا ينش بصراحه. اما ابو راس فهذا اللي دا يصير وياه. وهنا تعادلوا عندنا اللاعب بالمحافظات والعبد الأحقر أعزه الله، ومثل ما تشوفون بقى عندهم 7-7، وهاي أعداد بها مجال يستغلوها ويرجعون جماهيرهم من جديد بمثل هيك مناوشات. راح تنتهي بعدين بمحاصصة واتفاقات من جو لجو، مثل ما صار بال2010 ومثل ما صار بال2014 ومثل ما صار بال2018، لأن ايش قد ما يحمل وطيس فالموضوع بيه جماهير حلوة، والرزق يحب الأكشن، وعليه بقت الضربة القاضية اللي لازم يلعبوها الطرفين شخصيا. يلا اخوان اريد الشخصين هم واحد، يلا ابوي انزل للساحة سيد مقتدى طق. رأس الهرم فقاعة، رأس الهرم يحرق العراق غريب. قول له فها هنا انشراء مالكي منصب بالحكومة، انا بوابة
مصالح الإرهابيين. 8 سنين حكم خراب ميزانية العراق في الأبواب. المالكي كفرد 8 سنين حكم مريت بعض محافظات أخرى. صلاح الدين كركوك وأنبار والموصل. صلاح الدين كركوك وأنبار والموصل. لماذا تستحوذ على الكرسي؟ لماذا تتمسك بالكرسي؟ نور المالكي فقاعة 8 سنين حكم إراقة الدماء. لا زراعة بلا صناعة. 8 سنين حكم لا زراعة بلا صناعة. أنا بوابة الأغلبية السياسية. بوابة جدار قوي. موافقا. فلما استعنت بهم؟ موافقا. بوابة إنزال المالكي. أكو فرق الحكومة القديمة مالك الثاني. خلي يستريح 4 سنين. بعد ما أعرف حسب اللي جربناه. تدخل حسب اللي جربناه. فقاعة. موافقا. تحية كبيرة السيد عزه الله كبيرة. أما هسه الحافظ على وحدة العراق السيد نور المالكي. تاريخيا السيد هم يعرف يقصف. سيد نور المالكي طبعا نور المالكي مو سيد بس يعني مستر نور المالكي قصدي. يلا أبو راس الراد يمك حبيبي. يلا انزل 3 2 1 طق. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يصدر عن مقتدى الصدر تحريض سعودي قطري. من الذي دخل إلى البرلمان؟ التيار صدري وغيره. لا يستحق الحديث. لا. التيار صدري وغيره. الخارجين على القانون. مقتدى الصدر رجل حديث على السياسة. مقتدى الصدر لا يعرف أصول العملية السياسية. لا. صار زعيم للإصلاح. مقتدى الصدر ثقيلا بالعلاقة على الآخرين. خلل. صار زعيم للإصلاح. خلل. لا. أحد عملية إسقاط هيبة الدولة بعد الذي صار فاعذرني. صار زعيم للإصلاح. خلل. ما يصدر عن مقتدى الصدر لا يستحق الحديث. يعني بيها بصراحة بيها كومة دعاوى قانونية. ما أعرف الناس هاي شلون تستغل هاي القضايا وتظل ترفع ناس على دعوى على ناس وتعاملهم بالقانون. غريبة بصراحة. شوف خلص شيلي هاي. تعادل مثل ما شفنا. هاي الهوسة اللي موجودة صار لها سنين واللي ممكن بأي لحظة ترجع تنفجر وما تعرف شو حيصير وراها. كلش طبيعي وعادي. ورا كل هاي الهوسة يصير الآتي. هل هناك من لقاءات وربما تشاورات مع أحزاب أخرى؟ ما عندنا مشكلة مع كل الأحزاب بعد. هناك خطوط. اتخذنا أيدينا مفتوحة ممدودة لكل من يريد أن ينفتح علينا ويعذر بعضنا بعضا فيما نختلف فيه. بداية ترميم البيت الشيعي سيكون بداية صلح بين السيد نور المالكي والسيد مقتدى الصدر. مو طال الزعل والخلاف. لا يوجد عداء بين السيد المالكي والسيد مقتدى الصدر. كلش طبيعي يرجعون يتصالحون وترجع الامور طيبه. وانت لك وزاره الصحه وانا الي هيئه الاعلام وانت لك شبكه الاعلام وانا الي المنافذ وانت لك هذا الكذا. واكو اتفاقات من جوا لجوا مو بالضروره احنا نعرفها طبعا اعتيادي نعرفها بس للاسف تعتبر قذف وتشهير اذا حكينا بيها. فكلش طبيعي هم يتصيحون بالتلفزيون ويتعاركون ويتلاطمون ومن جوا اكو اتفاقات على مليارات الدولارات بيناتهم. القضيه متعلقه بالمالات حبيبي. ف يلا هو شنو الجديد بهالموضوع؟ يلا تصبحوا على خير. تحياتي. اطمئنوا. تحياتي.